Salam alaikum. Faites le vidéo نشوفوا préparation de devoir بالنسبه للناس اللي عندهم devoir في لي بولينوم. ديجا كتخدمت معكم لي بولينوم غتشوفوا لي فيديو اللي قبل كاينين في لاشين خدمت بزاف تاع لي فيديو في لي بولينوم. دونك دابا غنشوفوا واحد اكزرسيس اللي هو شامل تقريبا ونقدروا نستعدوا ليه للفرد ان شاء الله. الوغ ناخذوا اكزامبل. عندي واحد البولينوم اللي هي على الشكل. Alors, on a le polynôme 2x à la puissance 3 moins 7x au carré plus 3x moins 2. Première question, c'est calculer p égale 2. Alors, je vais tout simplement x par 2. Donc, ça fait 2 fois 2 à la puissance 3 moins 7 fois 2 à la puissance au carré plus 7 fois 2 moins 2. Donc, c'est 2 à la puissance 3, c'est 8. Donc, 2 fois 8 moins 7 fois 4 plus 14 moins 2. Donc, فاش غتحسبوا غتلقاو 16 d'accord moins 28 plus 14 moins 2. Donc, avec moins 14 moins 2 c'est moins 16. 16 moins 16 c'est 0. D'accord. Question 2, montrer que p de x est divisible par x moins 2. Alors, شنو كنلاحظوا من الكيسيون الاول فاش مشيت حسبت بي ديال 2 لقيتها 0. دونك شنو قالت لي القاعده اصلا الا حسبت شي عدد ولقيتو كتساوي 0 دونك هذاك العدد راه غاسين ديال هذا البولينوم. دونك ديريكتومون كنقولوا اون اولا طون كو بي ديال 2 تيغال 0 دونك 2 est une racine de p de x. وبما أنه racine فهو divisible. Donc p de x divisible par x moins 2. المهم هذيك تعني أنها divisible. D'accord. Alors p de x divisible par x moins 2. هذا فقط question من الكور. راه كنتو ضابط الكور ديالكم راه غتجيكم ديريكتومون ما تحيروش فيها. D'accord. Nous question 3. Les q de x tel que p de x égale à x moins 2 fois q de x. Alors, فاش كتكون 2 مثلا لقينا راسين دونك كتكون ديفيزيبل يعني ما غيكونش عندنا الغيست غيكون هو 0. اذا فاش غنمشيو نديرو ديفيزيون يوكليديان خصنا نلقاو لو غيست ايكالا 0 باش نقدروا نديرو. الو كيفاش نقدروا نحددوا هاد الكيو دو اكس فايت لي دايره بيناتكم ب 3 ميثود قلت لكم تشوفوا في لا فيديو في لا شين. الو دابا انا غنمشي نبينها لا ديفيزيون يوكليديان. غنقسمها على x moins 2 باش نلقى q de x. alors شنو كنقول هنا عندي 2x à la puissance 3 عندنا x وحده دونك غنضربها في 2 وفي x à la puissance 2 باش 2 مع 1 غتولي 3 دونك غتولي عندي 2x أس 3 moins 4x au carré donc c'est 0 moins 7 plus 4 c'est moins 3x au carré غنهبط تولي plus 7x donc هنا moins 3x تما donc كتبقى لي moins 3x au carré plus 6x. alors غادي نخدمها ديريكتومون ما ندخلش في لي ديتاي. الا بغيتو لي ديتاي ديال ديفيزيون يوكليديان غنمشيو نشوفوا لا فيديو اللي قبل. دونك هنا غتعطيني 0 plus moins دونك غتعطيني x هي اللي بقات ليا moins 2 دونك بقات لي x moins 2 غندير plus 1 دونك غتعطيني x moins 2 moins égal à 0. Donc, le reste 0, divisible. Donc, je n'ai plus de x. Il y a 2x au carré moins 3x plus 1. Voilà la réponse. Question 4. Résoudre p de x égale à 0 et p de x supérieur à 0. On a une équation. Alors, on dit p de x فقدرت نعملها. Donc, تعطيني x moins 2 عامل 2x au carré moins 3x plus 1. alors là j'ai قلت x moins 2 عامل 2x au carré moins 3x plus 1 égal à 0. alors امتى كيكون واحد الضرب كيساوي 0 الا كان واحد فيهم كيساوي 0 هادشي كيعني بلي x moins 2 égal à 0 ou 2x au carré moins 3x plus 1 égal à 0. d'accord. alors هذه سهله كتعطيني ان x كتساوي 2 ولكن هذه ما عرفتهاش. الو خصني حتى هي نعملها اولا نحسب لها اول حاجه هو دلتا. دونك غنجي نحسب لها دلتا
b au carré moins 4ac كتعطيني 9 moins 4 في 2 اللي هو 8 donc c'est 1 x1 c'est moins b3 moins racine elle a 4 égale à 2 sur 4 d'accord c'est 1 sur 2 et x2 c'est 3 plus 1 à la 4 donc c'est 1 c'est bon donc je n'envoie les solutions هنايا لقيناهم هي 1 demi 1 et 2 donc هادو فاش كتكون يعني دابا غنجي نقول السوليسيون ديال هاد الايكواسيون هادي ديال p de x égale à 0 هي alors لقينا باردون لقينا 1 ولقينا 1 demi ولقينا 2 دونك هادو هما لي سوليسيون داكور يمكن لكم ترتبوهم احسن 1 demi هاد 1 هاد 2 سي بون دابا غندوزو باش نحلو لين ايكواسيون alors غنحتاجو هاد لي راسين هادو باش نديرو الطابلو نكتب x moins 2 et 2x au carré moins 3x plus 1 alors فاش كينعادلو كاملين عندي 1 sur 2 1 et 2 alors هادي كتنعادل في 2 وهادي كتنعادل في هاد لي دو هادو كتعطيني كامل هادي في هادي كتعطيني p de x داكوغ الوغ كنقولكم كنجينا كنعوض كنهني راسي الا عوضت مثلا بواحد ناقص جوج هي ناقص واحد دونك الاعداد اللي هما سالبه دونك هنا كتولي بوزيتيف هنا كنجي نعوض 2 مثلا الا عوضت 2 تعطيني 2 à la puissance 2 c'est 4 alors 2 fois 4 moins 3 fois 2 plus 1 c'est 8 moins 6 plus 1 c'est positif alors عطاتني بوزيتيف هنا غتكون هنا نيجاتيف ديما فاش كنوصلوا هذه كنبدلو راه كاين اللي كيمشي يحفظ هذه ديال اشاره ا عكس اشاره ا اشاره ا يمكن لكم تخدموا بها انا كنقول تعاود لان هذه هي الطريقه السهله واللي كيحفظوها بزاف لي زيتيديون داكوغ الوغ هنا غنجي فاش نضرب هادو في هادو الوغ بي دو اكس كتنعدل في هادو لي 3 دونك موان بلس سي موان موان في موان بلس موان في بلس موان بلس بلس سي بلس داكوغ alors عطاتني هذا هو الطابلو دو سين ديال بي دو اكس دونك دابا نقدروا نقولوا سوليسيون شنو هي السوليسيون ديال هاد بي دو اكس pour p de x supérieur ou égal à 0 les solutions هما من 1 sur 2 عندي الا كانت عندكم او تساوي supérieur ou égal فكنقدر نحلو يعني واحد ولا جوج غتكون دايره مسدوده بحال هكا ولكن الا لقيتو strictement supérieur غديروا ليها بحال هكا محلول صافي يلا دابا هنا غنسدها باسكو عندي او ايغال 1 union 2 plus l'infini ديما قلت لكم في بلس l'infini كيكون المجال مفتوح سي بون alors ندوزو كيسيون اخر question 5 déterminer h de x tel que p de x égale à x moins 1 fois h de x alors p de x هي عندي ولكن دابا غنعملو x moins 1 دونك خصني نشوف هذيك البولينوم باردون الاخرى ديال h de x شنو كتساوي alors شنو عندي هنايا عندي هذه دوغري ديالها هي 1 alors شحال خص تكون دوغري ديال h خصها تكون جوج علاش لان الدوغري ديال p هي 3 دوغري ديال p كتساوي دوغري ديال هذيك x moins 1 زائد دوغري ديال h alors هذه الدوغري ديالها مثلا سميتها g de x par exemple g دوغري ديالها هي 1 وهذه كتساوي 3 دونك خص شحال تكون تساوي الدوغري ديال h خص تكون كتساوي 2 alors شنو هي البولينوم اللي الدوغري ديالها كتساوي 2 كتكتب على الشكل a x au carré degré ديالها 2 donc كنبداو x au carré bx plus c d'accord alors شنو كتساوي p de x دابا كتساوي x moins 1 مضروبه في a x au carré plus bx plus c يعني
ها هي لقيت اش دو اكس، ولكن ما يمكنش نخليها بحال هكا، خصني نعرف شنو هي ا وشنو هي بي وشنو هي سي. باش نعرفها غادي نشد هادي وغادي نشر غنديفلوبي هاد ليكسبرسيون هادي. دونك تعطيني اكس هي ا اكس على بويسونس 3 plus bx au carré plus xc plus a moins ax au carré moins bx moins c. alors شنو كندير؟ كنمشي نجمع هذوك الاوسات كنديرهم بوحدهم، يعني x أس 3 عندي وحده غنخليها بوحدها a x أس 3 زائد x au carré غنمشي نعمل x au carré عامل لاش b moins a صافي b moins a داكوغ. نمشي ثاني x شكون اللي حدا اس؟ عندي سي وعندي موان بي صافي وقعت لي سي بوحدها داكوغ. الوغ هاني دابا شديتو وعملتهم سي بون. دونك شنو كنديرو دابا؟ كنجي كنقارنها مع بي دو اكس. اون بي دو اكس اصلا شنو كتساوي جوج اكس أس 3 ناقص 7 اكس او كاري زائد 7 اكس ناقص جوج داكوغ. الوغ شنو حدا اكس أس 3؟ اكس أس 3 حداها جوج، اذا هذيك جوج هي ا داكوغ. موان اكس او كاري حداها موان 7، دونك هاد بي ناقص ا كتساوي موان 7. اكس حداها 7 دونك سي موان بي كتساوي 7 موان سي هو داك العدد اللي بقى بوحدو دونك هي موان 2 دونك سي هي 2 سي بون. الوغ دابا غادي نجي ونكتبو هادشي. الوغ دونك a égale 2 b moins a égale moins 7 c moins b égale 7 et moins c égale à moins 2 اللي كتعطينا ان c égale à 2. دونك انا لقيت a لقيت a و c دونك b يكفي ان نجي هنا ونعوضها. دونك شنو هي b؟ هي moins 7 plus a اللي هي moins 7 plus 2 donc c'est moins 5. Donc a est égal à 2, b est égal à moins 5 et c est égal à 2. Voilà, donc je n'ai h de x finalement. D'un p de x est égal à x moins 1 عامل اللي a اللي هي جوج donc جوج x au carré plus b اللي هي moins 5x plus 2. Voilà, هذه هي h de x. سي بون. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي ديال كيفاش كنديرو كنقارنو هاد لي نومبر. دونك ندوزو اكزرسيس 6 باردون ندوزو الكيسيون اخر. كيسيون عندي واحد البولينوم voilà. Alors, regardez, déterminer le reste de la division du polynôme 6x à la puissance 7. Alors, je vais le degré du polynôme 7. Le degré du polynôme c'est 7 par x moins 1. Alors, regardez, je vais le reste de division. Bien sûr, on a une chose bêtement, on va faire division euclidienne, on va faire l'expression اللي هي طويله شويه. alors باش نعرفوا لو ريست يكفي ان نحسبوا r ديال واحد. سي بون. دونك هذاك r ديال واحد هي لو ريست داكوغ. الوغ بلا ما تمشيو ديروا ديفيزيون قبل بيان. فاش كنا كنمشيو نحسبوا مثلا في الكيسيون الاول قال لي كالكولي بي ديال 2 ولقينا كتساوي 2، من بعد لقينا بلي ديك البولينوم ديفيزيبل بار اكس موان 2. فاش كتلقاو واحد العدد كتعوضوا ولقيتو كتساوي 0 راه هذاك العدد هو لو ريست داكوغ. الوغ دابا باش نعرف الريست ديال ديفيزيون غنمشي نحسب غير r بار واحد حيت هنا عطاني x موان 1. كل مثلا عطاكم x بلس 2 الوغ غتمشيو تحسبوا باش مثلا قال لكم ريست ديال ديفيزيون ديال هادشي مثلا بار x بلس 2 غتمشيو تحسبوا r ديال موان 2. ردوا البال هاد الاشاره صافي. هنا فاش قال x موان 1 دونك غنمشيو نحسبوا r ديال واحد. كون كانت بلس 2 اولا بلس عدد موجب فكنمشيو نحسبوا ديال موان 2. فقط اشاره ردوا ليها البال. r ديال واحد شنو هي 6 مضروبه في 1 و 7 زائد 3 مضروبه في 1 و 3 ناقص 5 مضروبه في 1 ناقص 1. دونك هي 6 بلس 3 موان 5 موان 1.
Moins 5, moins 1, c'est moins 6. Donc, ça va 6 plus 3, moins 6. Donc, il y a 3. Donc, le reste, c'est 3. Donc, le reste. Bien la division de x par x moins 1. Et voilà, c'est maintenant. Maintenant, nous faisons tout cette vidéo. Inch'Allah,